السلام عليكم يا خاوتي، ان شاء الله تكونوا ملاح. معكم طولي العمار spécialiste pro. وخاوتي اليوم عندنا هذا سكودا 2022. سكودا هذه presque راها zéro compteur، مولاها تقدرت عليه قاسها في ال boîte caisse. لا علينا، حبيت نلحق ال message اللي طولي اللي يحكموا matériel الناس ويفسدوه. يا خاوتي شوفوا ال tôlier هذا في بالو دريسها à froid، قطع له ال boîte caisse يا خاوتي من الطرف للطرف وخرجها له à froid، في بالو خرجها بلا صبيغه. يا خاوتي شوفوا est-ce que هذه خدمة ولا وشني؟ اعطيونا رايكم برك، والله يعجز اللسان عن التعبير. سبحان الله، الرسول صلى الله عليه وسلم normalement نعرفوا الحديث هذا كامل نعرفوه، قال لك من عمل منكم عملا فليتقنه. شوفوا يا خاوتي est-ce que هذه خدمة ولا وشني؟ سبحان الله العظيم، يعني طوموبيل ما شاء الله presque راها قريب مليار، يعني سيارة يعني ما شاء الله. يعني انسان كي يدير في confiance ويدخل طوموبيلو يعني عندك التاكا tôlier، يعني تقابلو بخدمة كيما هذه وتخدمها له عادي جدا وتسلك عليه وما يأنبكش ضميرك، يعني سبحان الله العظيم. يا خوتي ماذا بكم تعطيونا رايكم، وان شاء الله يكون الحق ال message، والسلام.